السلام عليكم اخواني، مرحبا بكم في حلقة جديدة. اليوم وكالعادة نعود مجددا الى دار المرسيدس بنز الألمانية في فرنسا في نيس حاليا، ونستعرض عليكم يعني جميع السيارات. أعزائي المشاهدين، ننتقل للسيارة الثانية اللي هي فورد رانجر تيربو، يعني رباعية الدفع جران كابين. هذه يعني سيارة عالية كما تشاهدوا، سيارة عالية برشا، يعني سيارة عالية كما تلاحظون الكروسة متاعها الساشي عريض. نعملوا طلع على السوم متاعها. هذه السوم متاعها يتراوح بين 39,000 يورو. ماشية 0 كيلومتر، يعني السيارة هذه ما حدود 37,000 دولار. شوفوا من داخل بوات اوتوماتيك، يعني سيارة رعب. سيارة رعب، سيارة قوية برشا. ان شاء الله تكون تعجبكم اعزائي المشاهدين، تشتركوا في القناة وتدعمونا. هذه في السوق الفرنسية في نيس. يعني شوفوا المرسيدس فيتو، هذه فيتو نوفو على ما اظن. هذه ما فيهاش السعر. ننتقلوا للسيارة اللي بعدها،